تقول خغرتي دكان ساخيسة تاو خدكان ساخيسة تغرتي ماملي كاستمرت دماتي خيسان كان قد ديبسي دكان شوفي مسجدا دينه خاچمت ودما غرغرتو عصرين سدبرت من فاته صلاة العصر فقد حبط عمله وكأنما وتر أهله وماله جي رسول الله صلوات ربي السلام عليه كوان غرتي ورساتي في وريسا دبيت كم خغرتي كونسرتي غرتي بشننا غرتي تيف غرتي اچي شبسو غرتي عصري مغربا إشاعيني تدب اچو ماني شبسو أي صلاة هذا صلاة خم حال خم جيرونو قالو يته نوتي ربي نك بيكل نغده ربي غرتي مال ونوتي مارے گونے ابارسا کم ناجني بودم سيدمان ابارسا في مارے سيقاله إن تنصروا الله ينصركم تبين دمت إن تنصروا الله ينصركم إن شرطي قافا يصير ربي يفتمس ربي يصير يفتمس هل ربي يتمسو جرتات صلاة جرتا ربي يتمسون قرتي أقافوا رتي خرارتي وادر بودا ربي يفتمسون توحيد ربي قرتي عقيدة قرتي قل كل عقيدة سلفنا الصالح سنك أبتي عقيدة قل كل ربي خيقبروا توحيد تدرا تلمدا ربي يفتمسون صلاة شنم مسجد جيسو أيوه شجرتي صلاة تبجا قرتي ربي لكانو قري ربي لكانو مارنو قري مال سي قري بو ربي مال سي قري ربي قرتي غنما نما تربتي أبا خيتين قرتي صلاة تجيين أما قراني ترتو ماجي أرار صلاة سينجي ربي سبحانه وتعالى من وصلاة ناقرتي دعائي قرأ ربي نو علافسو هنيقل لي هنگس مرا قرتي نيقل لغنا قامري قرتي تربان دفو ايقلا قومي كناتنا قومي مسجد جارتي قرتي مسجد دويفتنا مسجد سلان نتنا مسجد دوف نتنا بيرا إلى بكفيتت سيقاله أكنا ملكي بربانا إن تنصروا الله ينصركم يدي روكم فهمتني سن أكمل بيتن إن تنصروا الله ينصركم يدون إيجا نما قرتي أكا جروت نتي حياتك إن خيست ربي خلافنا رسول خلافنا صلوات ربي السلام عليه ها إن قرر غافل ولا أهد غارة خنا قرتي قدم بوينا يونو تو إنجي فنه قرتي بوجو قرنس قدم بوينا أسرع نمتكو قدم بوين نمتكو أسرع سوسوين جي الرسول صلى الله عليه وسلم عليه هيا جان رسول خلافني قبواني شرج وبانغرتي دم إسان قده غرتي خالد بن الوليد دم إسان قده صحابة ميكافته أوتو نيسان الدفت قل هو من عند أنفسكم اسم براي اسم رسول خلافه صلوات ربي السلام عليه بيلان دمنا ماري إراري چنكي ماري لال ورّا غرتي ربي إراري تبوس خربين غرتي مسكين ما تبوس مسكين ما تغرتي مسكين ما فكري تقلبي في تمالي شوفا يقول وان ربي سبحانه وتعالى كانوا قد يجروا وان قالوا يته إيجا وان أدى ربي سبحانه وتعالى نقول جروا مالخون بونو تو غرتي صلاة ديسه نو عبادة ديسه نو هريرو ربي وجي غرتي بلليسه هريرو ربي وجي كم نو غرتي انجرتو أمري رسولا صلوات ربي السلام عليه قرر تنجر وربين جو قرر تنجر إذن غرتي وري رب رسول خلافه كسته فكيف من خالف غرتي نمني عجج ما غرتي توكو إسان قدم بوئنا جئين إسان قبوان نافئة غرتي رسول خلاف نو صلوات ربي السلام وين ننجي دينيو خفو خومي رتي غرتي قدم بوسنا خومي قد جي قبوف أريدنا دينا هان قال صلاة سابو صلاة ديسنا صلاة ديف أبو أني غرتي اختلاط بين الرجال والنساء نرامي ديسا رسول الله السلام ننجي قون أبو صلاة يرو رس صلاة يرو رتي سلام
أتسلاقاتها هريم تبيخ دلقا قرتي رتسي أي جناتي قرتي يروتم ديت أبو ليسو سالما متارت أن دلقا أنت يناي قلموك أبدي يوجي سالما متارت دلقا يقلوك أبدن يوجي أبان كامباني سامي قد ديت يو زعت دولار صدوم سي خنا سيقلت زعت دولار صدوم سي زابا زعلما متارت قرتي دلقا أنت يقلموك أبدي يوجي جيزين أباخي يلال سانا خي خيسا وغورتي نياتا خي ساتا كاجنت أچي ديت هيا دلقا وجي تمنين جرو باخي يمال نيان ناميت هيا صلاة وجي تمنين جرو غرتي جيزين مسجدة ديني غرتي تيني قرآن قرآن ايگن نما جو تکا لگئیسيت ديس میں اچي ديتين انتائم میں آئے جيزو ما ازانے وغر مسجدة ديمتات ولكن يكون عليك حسرة يوم القيامة والله قرتي دورا جيزي قرتي ملايكا رويس الرافوتو شينان اتشرها سيقلت يتدوبا قرت صلاة ربي ديفته ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا قبيف نياتو شينا قبيف نياتو ما الفايدة سيقا بقرته حسرة وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة يا ربي سبحانه وتعالى وأنذرهم يا إرجماقية دنيني أمتكن يوم الحسرة ويا شينا سنرى دنيني ويا شينا قبيف نيات شوفتا أن سنرى دنيني يا إرجماقية ويا قرتي ويجو نما قرتي بيا عربا را سعودي را ما أمريكا كندا مالي بيا قرتي بقار را بيا علاقي زيدك ويسلان قافانا تجرو سلان نما برده سلان أفان ملّي برده سلا جانا قرر رجزي چدك إيقا رب رجعونين إيسان افتهو شين عبر يا رب تكنو ديبي ساوي إيسا سي ديبي سن إيسا ديبي فات الأوان بشان قنّك أمي نمار متكانا ما قرتي آنا قنّك أما قرتي داچين قلق امسته أيو دقب أبو إفن بليسين وبليسو أبو فتن تباتين بالله عليك بيالا خنا خيسا نما قرتي أمتا قرتي جمعة أمتا قوتون صلاة نجو قرتي أقرت أيوة مالي وبليسو مالي حي مربين چنجرو دا بيالا مال جنامي بيا خيسا وخجمارا كبنجرو قرتي أما وري بيا خيسا أما وري بيالا ديس akka gartee pentee fi ortodoksii fi kaatolikitti guyyaa aladaa charchii dhaqan isaan alada charchii dhaqan keenyallee jimmata gartee dhaqa guyyaan biraan jiru agartee kan maashi walii godhan agartee dubbi warri kan alada gartee charchii isaa dhaqa kan muslimaallee jimmata gartee masgida isaanii dhaqa sijaajaa burree takka firra kaa'ee guyyaan jahan salaan hin jiru ويا جمّتا قبر ربوسه خود النباغي يخرج لقاسا ورا جمان تجايبات جمّا مبارك يا دوبة تايه أفان كايتشا إيجا برجع راخي مسجد عندي ندنا تمصيبة تبلا بدون شك أكبر مصيبة أكبر بلاء برجع نتيجرتي تيسي صلاة ربي خاطر رانسلان إيجا بلا مصيبة دايجو بلا rakkoo guddoo kagartee sirratti oofu jiru waan kana jechu akas insha Allah rabbi subhanahu wa ta'ala وانجي واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة واستعينوا بالصبر والصلاة يا ربي سبحانه وتعالى أبو غرغار سفردا أبصى في صلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين يا ربي سبحانه وتعالى صلاة نتون نما غرتي أكا ربي صداتو تاتي مالي الفاتحة أبا يلا معني باتي قوتون أنغرتي إمام دوبان الله أكبر جيغو يا أفرطم باتي قوتو إمام دوبان غرتي الله أكبر جي صلاة نمني جو غرتي
ملكاوي تناف شريان إسلاما برئ من النفاق جتبر نمني قويا أفرتم والجلة إمام دوبان قرتي قدين الله برجي الله برجي جي برئ من النفاق إبدرنا نجي أركته منافق مرة نجي أركته سبحان الله أركمتي ونكون دنديسا بالله عليك وكأنما كوان قرتي مسجد خن مسجد خن ومن قدو الصلاة إمام وافي من قدو في مؤذنه سيقول وهكذا إذن صلاة جويا جمتا قف صلاة تخنا بالله عليك ربي صداد والبين نشوفتي والبين أبا والبين صلاة جويا جمتا قفاسا خويا خان انجره خويا جمتا قف غرتي مدور كي وفتي غرتي مسجد ريتو جمعة قف صلاة تسن كتامتا إيسا في الدين بالله عليك هل أنت تلعب بنفسك لبوتي تبتت سيقال إيه مو إفك كوفلو جيرتا مو لبوتي تبقى جيرتا أين تبقى جيرتا لبوتي تبقى جيرتا إف خسارو جيرتا إف هلاكو جيرتا إف بليسو جيرتا كسب بيخ أكا إف بليسو جيرتا قوفا بيخ خرانسا نكسم بافني قوفا بيخ إيه خرانسا سنباسو خرانسا كرا هلاخات خرانسا كرا بديت خرا هلاخات اتق الله ربي صداد دوجو تنافوتوني قرتي دبي هم تورا إن شاء الله ولد ديبنا وجزاكم الله خير جزاء بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته